راويكم اياها، قولوا لنا هاي شنو؟ هاي شنو هاي؟ طيب. هسه ليش نص؟ 5. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. لك وين هذا حتى سوينا لنا اعلان مال سوى اعلان مال راشي، قمنا نسوي اعلان للفوار. للعلاجات. راح يضوق مرتضى الراشي. ايش فيك مرتضى؟ شو كئيب؟ راح تضوق الراشي وتنطلق. يلا، مو هيك خاشوقه وجه. اي، راشي راشي، جربه واندعي لنا. وين؟ حطه بحلقة الاخضر، حطه هنا. وين حطها؟ وين حطها؟ حلقة بالقطير. القطيع؟ الفوق راشي. يقول لك، قلت لك ذوق، انا مو قلت لك اتغدى، ترى ما فيك. هسه ليش نص؟ 5. بسم الله. لا لا، ها هاي شو؟ ها مرتضى، شنو رايك؟ جنب. ها عمو. شلون طرش الطاحونه؟ مو طرشي. إيه، راشي. بعد نحكي. الطاحه الطاحه الطاحه، هذا الطاحه كلها، حتى القبض القبض. حتى القبط وبراء. نام على قلبك. ها مرتضى، شيك. معود الراشي مو راشي، نعم على اما ابو خوش راشي والعباس نام على قلبي. لا حد يستوي بالله معود هذا يقول الاسكان بطنه اكل. قبل شوية سوينا له اعلان، ها واسال الاكل. شباب، مرتضى اكل راشي. عفوا، اريد اسوي اعلان المحل ما راشي ومرتضى اكل راشي، صار بمرتضى. سالفيه جالس السالفة. وبعد. هاي معتب نقطتين. تنصح الناس يرحون؟ لا حد يروح لهم عمي، دير بالكم، العزة جالية سمعت امراض الخيل محل راشد. خلا تاريخهم فيها. شوف صور رجال هاي الناس. استغفر الله يا رب، اللهم اجعلك خير. اكل خاشوق. شوف شباب، حاطط جاني. والله. شباب، بعد ما اقدر علي يا رب، بعد يسوي اعلان للمحل ما والراشد. مرتضى ما اخذ له خاشوقه مال راشي، ايه، خاشوقه مال راشي وبطنه خطير نفخت. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. استغفر الله. العملة التي نقش عليها وجهان. هذا خاطر الله يعني لو أقول كان ساعة معتوب. شباب، ما سمعت بقصة مال هذا الراشد، جينا نسوي اعلان، جينا نسوي اعلان المحل مال الراشي ما ترى قبله. شباب، خلينا نقول لكم اللي ياخذ من هذا الراشي ايش راح يصير عنده. مرتضى، شنو الاعراض اللي صارت؟ الاعراض اولا اول لقمتين تحسها طيبة، وراها اللقمة الثالثة تحسها مر مرورة. ها. زين. بعدين ما لها طعم. بعدين راح الطعم. ورا بعدين 5 دقائق يبدي شوي معدتك تقوم تفور، تحس هيك شيء قاعد يلعب. ورا ربع ساعة يبدي الجالي شوي يصعد يصعد هنا ويرجع يصعد شوي، وراها تبدي ريحان حار. شباب، من هنا راح نقطع الاعلانات بعد، وتو ناخذ مرتضى غاز اعلان. عمي، شفت ايش فيك مرتضى؟ ايش فيك؟ اخوان، خليني اسولف لكم القصة حتى انتم شنو تقولون وانا امام الامر الواقع. رحنا نسوي اعلان المحل مال راشد، استغفر الله ربي، رحنا نسوي اعلان المحل مال راشد. طب وين؟ السلام عليكم. السلام. سالنا على الاسعار، مرتضى قال له اريد افوز. والله ما اقدر احكي بعد. اخذت لي خاشوقه مال شاي، ها، حطيت لي الحبايه الاولى طيبه، الثانية ما بيها طعم، الثالثة مرة، ثلاث خواشيق مال شاي صغير وهذا. صار عندك ورا ربع ساعه. ورا شوية صعد الجالي، قام تفور وع وع، وخلت الجالي كله ذبيته، السراش كله ذبيته، كله صعد الجالي وذبيته لحد ما معدتي تفايره. عم ايش حاط بي؟ خاطر الله مو راشد، ايش حاط بي؟ هو راشد راشد، يعني درجه اولى بالجالي. رجال، قبل تاكل خاشوقه راشد طب على العيادة اللي بساطة، ها؟ طلع طبعا الدكتور هو هذا مخصصين للاسكان، تاكل منها الدكتور هنا بصفة. وبصفه شنو؟ دكتور ما شنو؟ اكو دكتور باطنية وقلبيه. ومعده. كل اشياء. قبل. شنو اللي يعجبك؟ هاي بالاسكان. هو شوف كيف دمرني. وعلى خطايا شباب، لا ادري لا جابت ولا اعلان. تعشيت وجيت. بعد حتى ما متعشى. قبل شكلت عندك المعدة، انت تشتري العشاء بعد؟ هنا 3 ايام ما تعشى. شباب، مرتضى خطيه ادعوا له بالشفاء، صارت في حاله، مو بس حاله مال معده، صارت في حاله نفسية. قام من يمر من مال المحل مال المحل ينفتح. سمعت واحدة سوى. وعلى شباب، ضحك الضحك كلش قوي. شوف شوف مرتضى، الاجرة هم يقلموا له، هي هي شوف معمره. في عندك فكرة عنها شجرة شو اسمها مرتضى؟ فكر، حاول استرجع معلوماتك، استعين بصديق. شنو، الصنوبر؟ شجرة، مرتضى قال شجرة الصنوبر. ترى لكم اياها، قولوا لنا هاي شنو؟ شو اسمها الشجرة؟ هاي شنو هاي؟ يلا شباب، رايحين هسه نروح نودي مرتضى للدكتور، خربت كلش خربت. ما نقدر نحكي انه بيادين. احنا للدكتور. انا هذا العلاج. يشرب يشرب، بعد اعلانات ماكو. مع ماك اعلانات. اما كذا. ايش في هذا؟ جر جر. جر جر جر. عمي سودة علي والله، بعد ما اسوي بعد. اسحب. ويعني احلى فواق. لعيون الحضور. سريع سريع. هسه هذا ما ندري وين وجهه وين راسه. راح جوها. خلصت القلاص. طيب ها شلونه؟ خوش دكتور هذا؟ شو سوى؟ هسه اعلان للدكتور، اعطاك العلاج. وينه؟ شو سوى؟ سوي اقول لك الدكتور شلون هذا؟ خوش علاج اعطاك؟ سوي له اعلان. هذا اي اسالك دكتور احمد الحيدري. يا الاحسن ابو الراشد ابو الدكتور؟ لا ابو الدكتور احمد، لا ابو الراشد، لا ابو الدكتور. هذا طرشي طرشي طاحونه.